الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الاعزاء. طبعا اليوم عندنا تويوتا هيلوكس موديل 2010. السيارة كرانكينج بات didn't start. طبعا المحرك يدور لكن السيارة لا تعمل، ما فيش اي اكواد في السيارة. طبعا السيارة ديزل، محرك 2.5 2 كي دي اف تي في. طبعا نشوفوا حاطين على القراءات هذه. طبعا يقول لك فيول تارجت كومن ريل بريشر، الضغط مفروض 30,000 بي اس اي، وهذا الضغط الحقيقي، يعني هذا اللي طالب، المفروض انه يقعد 30,000. لكن طبعا تو بعد ندور المحرك الانجن سبيد نشوف الضغط هل يصل الضغط هذا او لا. مش ما فيش اي كود طبعا في السيارة. نشوفوا فقط 6700. هذا الشيء اللي رقاله. طبعا الضغط لا يصل الضغط المطلوب معنا. نشوفوا الاكواد، ما فيش اي اكواد مخزنة. ريد فولت كود، ما فيش اي اكواد. هذه مشكلة السيارة. طبعا مشكلة في الديزل، يتبعها ميكانيكي يشوف مشكلتها ايش هي. طبعا نشوف هذا اللي هو الحساس اللي يقيس في ضغط الديزل. هذا هو الحساس. طبعا في الوايرز 3 اسلاك، وهذا هو الحساس. هذا المحرك طبعا اللي هو 2 كي دي اف تي في 2.5. هذا ما اردنا توضيح يعني فقط اليوم. نرجو ان يكون على اعجاب الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.